الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوق. في هذا الفيديو هذا سوف نعيد واحد الفارياتور دو فيتاس من الأول كيفاش كيخدم. عندنا هنا شنايدر، هنا هذه كتسمى لا مولات شنايدر الفارياتور اتيفار 312 اللي هو هذا لا مولات هي كتحكم. هنا بروميير شوز كيقولك مود ريغلاج دي فارياتور سي اي اي بالحمر بحال هكا، مود سيرفيونس دي فارياتور سي اي اي سيب اللي كترافيق بحال هكا. بوغ نافيغي دون لي ميني دي فارياتور il faut utiliser la molette. إلا بغيت نافيغي دخل سميتها خصك تدور هادي تغني لا مولات هي هادي. من بعد بوغ فيغ défiler les menus on modifie une valeur pour faire défiler les menus on modifie une valeur يعني بدل لي valeur وتدور بحال هكا. pour valider valider ou pour entrer إلا بغيتي تفاليدي وتدخل واش غدير دون الموني ابوي سيغ لا مولات. إلا بغيتي تفاليدي أو دخل المنيو هنا لداخل اش غدير غتورك على هادي ابوي بسبع كاية. هنايا اش كيقولك mettre sous tension le variateur، يعني هنا mettre sous tension le variateur رقم 7 يعني الريدي variateur est prêt. من بعد غتورك على هادي ياك نستعد فارياتور وغدير بوي تغني يعني غدور هادي. من بعد فارياتور سو طونسيون غي اف يعني غي اف كتعرف دي فيتاس يعني السرعة ريفيرونس هي ار اف فارياتور سو طونسيون يعني غتابوي غتدور بحال هكا. هنا اش كيقولك سي او سايتين يعني إعدادات ثماني permettant de régler et le permis le variateur en fonction des caractéristiques du moteur. يعني هنا إعدادات غتشوف أشنو كاركتيرستيك ديال الموتور ديال المحرك. فارياتور سو طونسيون يعني فارياتور سو طونسيون يعني باقي ما دايرش ابوي تورك هنا اس سي تدخل لك هادي اكسيليراسيون اكسيلي ريغلي لا ديغي داكسيليراسيون دي موتور اون سكوند يعني غتريغلو الموتور غتريغلو تورك على هاد ريغلو اون سكوند يعني في الثواني لاكسيليراسيون. هنا 3 سكوند يعني اش غدير اكسيليراسيون 3 سكوند تغني غتورك هنا ابوي هنا تغني هنا ابوي يعني يقولك هنا ابوي سيغ اسكروت هاي تخرج لك اسكروت تورك على المولات. هنا فارياتور سو طونسيون يعني تغني ترجع من الاول تغني غدورو بحال هكا يعني غدورو بحال هكا ابوي سيغ اسكروت يعني غتابوي سيغ اسكروت هاي غتورك على ابوي سيغ اسكروت. هنايا تغني دور اس فتعني لو سبيد ريغلي لا بوتيت فيتاس فيتاس صغيرة اون هيرز في هيرز موتور نتا 50 هيرز فيتاس ماكسيموم ابوي سيغ اسكروت دير هاد تدور بحال هكا غتورك على اسكروت يصير اسكروت. من بعد هنا تغني ديريكت هنا ديسيليراسيون 6.0 سكوند 6 سكوند ديسيليراسيون 6 سكوند
l'accélération 3 secondes عطيناك هنا قلنا LS لا تغني LS low speed يعني régler la petite vitesse on has moteur ne tourne pas 50 vitesse maximum appuie sur escorte ورك escorte هنا وركتي خرجت هادي ورك الاسكروت تغني ما تدور بحال هكا اس بي هاي سبيد يعني السرعة كبيرة تغيقلي لا غروند فيتاس كبيرة دي موتور اون هاز 50 هاز لو موتور تغن فيت اي او اش يعني او اش هادي كتعني تيرميك ابوي تورك على هاد المولات تغيقلي لا بروتيكسيون حماية تيرميك أي لا بروتيكسيون تيرميك دي موتور اون امبير 1.4 داكشي اللي عطيتك انت في سميتو ديال الموتور 1.4 امبير دو لا بلاك سينياتيك البلاكه ديال المحرك دي موتور ابويي سيغ اسكروت تبارك اسكروت من بعد اش قال لك عاوتاني تخرج لك هاد اس تغني تورك على هاد الدورة CEP surveillance menu permettant de visualiser des grandeurs électriques, fréquence, courant, tension, puissance. Et courant, puissance ou tension, puissance. Appui, أتورك على هادي تخرج لك FRH référence fréquence. Afficher la consigne de la fréquence avant rampe on has. Appuyez sur escorte. Ensuite tourne. تخرج لك هادي RFR fréquence بالصوت يعني ملي غتخرج afficher la fréquence tourner envoyer au moteur on has consigne du vitesse du moteur يعني هنا هادي ديال الفريكونس ديال الصوت عقل عليها تدور ابوي سير اسكورت تدخل عاوتاني من بعد اش غدير من بعد تغني هنا اس بي 3 سبيد 3 s'affiche la vitesse présélection N3 on has يعني هنا غتخرج لك عاوتاني هادي اس ار تغني غدور avant courant moteur s'affiche en estimation du courant absorbé par le moteur en ampère يعني الموتور absorbé par le ampère SR هنا تغني هنا OPR puissance moteur s'affiche l'estimation de la puissance du moteur en pourcentage de la puissance nominale. Appuyez ensuite sur escroc يعني غتورك على escroc يعني escroc تخرج بها mise en marche le moteur 76% de 1500 واط كتساوي 11055 واط LCR هي estimation du courant 2,2 ampères يعني 2,2 ampères à référence le moteur tourne en sens inverse 50 هرتز. السلام عليكم ورحمة الله. بعيد شوي بعيد مزيان دابا تقرب دابا 60 سيكل ياك والله صافي